بون على حبابة سماع دود توالين الزول فلاونا كلمة اللام سريد أخام ديونو النازور الساقي نرزد دا غورس الشيخ طلب طاهر توجور اكومباني سمير برو نرزد دا ريونو النازور يوضن شي طوح الشيخ طاهر سنمت يرتزو اكور ريم دوكاليش ديم دوكالي كود ديسي عدا زيكني كليا ثورا وقبل سنف كاوالي شيخ طاهر دي هضار انا زوير قبل كنازورنا وكي ديك مثلنا دحماني بلاد اكي حرز ربي غدا بلاد ان شاء الله تغزل العمر ان شاء الله شي طوح بطاناكيا هذه كس وكنا عرض اللوماج نطلب طاهر اي ضرون دي ميشلي ان شاء الله هدا بلاد اش هادينا زريع دا بلاد اوليك وكذاك دي سلن وكذاك يحملن الى فانينك اول زوار ديك ما توزيع زيفه كيف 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 ثاني الراتية ان شاء الله كي صارتي كل تيكت سيدي كريم سوين سير لا ان شاء الله ودي سؤال فوالا لقنا هاي الغاري وطلع وكان بعتك بعتك ما سكت ويناري بوشيتي وكان بالمؤمنين بني الله كنت كريم حسن صوب النساء ان شاء الله دعوا يوضعوا شوي مودن لكن نجا أول عن البديل نقلي شهر ولا شو ساعة السنة غير جانا ما يلعب مرت ولا ما يبي يشتغل شرح عيب شافاين هاتي واحد هوني باكر باكر ميزان كذا خاطر يبي الدنيا يا طار يا ايش هذا نحكي في حد منها ما نحكي ليها ونحكي اللي كان شي طوح يعني كان مشوار مقارن اللي كان شي طوح كيف سمعت اسمي لا ده مش عايزين يسقروا ابو غاقه ايوه الله لك لا مش مازال اشياء مسيدي كم زوج في سايد ايه الوزير بنتك تعطي كرسي الجوار يروح انا اكيد عارف فوالا هذا ثاني السجل ياخذنا عنده ولا سلا جيتاري لا قطار هناك وي سجل مزبوط ولهذيك تعطيك ما في السنغال السودانية ما اسمه سلا هنا نعم سلا مطهر ما سعيد سلا يعني قمة هنا باستوديو هذا مثل كان الخضران باسكو يعجبك الحال عجبني الحمد لله زرع هذا هو النادي زرع خاطر فنان اللي مغي ستاندون بعد مغي تعقل فوالا ما يخاف من جوار سي با لا سوبا المال الحبه تمام اكنا دابلات هكا بالبارول شير لي زانيكدوتيز لا طاس لي زانيكدوتيز ماشي غير كان قام لازم هذاك الدوطات دنا واش تنصبح ذاك نضحكوا كان سنه دونك ثورة دنو غادر الشيخنا الشيخ طاهر نعم. مادام دا كل دا بلاد ثورة كشينا شو كيديبوا الناس كاع ذاك يمشي هذا الشهر هذا الضرب لي هذا الشهر يغنى غادي ايش تولف شو على كونتو لك ولا يلاق الواجب سير مذيلي الواجب كاين بلاد شحال هادي من 100 سنه كيدز بالك 47 تقريبا 75 هكا 45 46 كيف نسنا هذا الدار كاين دينا السقف بول في الاستديو محبوبه ديال ماريوش الولايات ديالي ما سيريز اشكاليين ولكن لا ريب حاسب المبالي هذه السنه ديالنا ينوريد هذه السنه ديال الحو فنتقد جميله نسى رحمه ربي فنتقد جميله نسى رحمه ربي خميدك زرا من كديوس انا كثوره اثنا دي الحو اثنا كوبوي يحمل هذا اللي صلاتوني بارا لا كوب ماشي ولا كوبوي كوبوي يوسترني اللي بوتيو انا مدا شو والله اشافون ان يدي
لا قاعد في كده فوطو في قلنا تنوالي وين non, إلا وين نسايا. Ah ouais. Ah oui, déjà. D'abord, السيمانة يجلس دابا كان لي فوطو سير سنة سميت نخدم موج شريف خدام. عندها الشيخ عندها لي ميشلي. C'était en 80. السينما ني مشري شام مثلا ديال السطار. شام مثلا دو فوا يخدم مع داس يعني وين البوبليك يسال الصدر صدري مشلي وما الحفلة ذاك اللي زاسوسياسيون كتبلاي. هو زرع نشتاق ديجا كاين زرع يون بريد ما حنخدم كيس. كيديروا الفن ظل زرع شو تخدم كون ويسين يزون سيتي ان فاوت نخدم بالجوايني تخرج ثلاث شهور. ان فاوت درت نسي الحافظ الوغ 50 سنه الجوار الحمانية يشنب كيف يوم الحل عيير كرويا خلاص قرا كان يمني كورجتا تقدر قال كره جطا قال كان وليدي ناس قرب البلاد شوفتي ناس لو كان شنو ساكيكيتش كذا شنو واسكا في مرقوسي أكني ثضا يتكدر ربي يونفو شو البلاد يونفو فاش عليك كفا وفو هذيك حبس نكفى القلب اي ولاش الكلام هذايا أني ليه؟ نو يشند النساء يشند هنا في بالك واحد 2 jours de temps sur scène 2 jours de temps bien sûr parce qu'il y avait beaucoup de monde دوموندي شاك فما يفضي حبس الببليك نود إلا قرا لي تما قرا كان ثورة أقلعي إن شاء الله يا ربي ما كاينين أدخل من أزكى كذا ربي ينوفو يصب دميون بلاد سيرسان يشمريون وخام كان آخر نقي 6 heures du matin يتحبسوا فور ما شيخ روحن ذاك فور ليش متلاقي منا الغامة تغلي تقل صلاح تغني اسيا خاطر يوال مثايو سيرسان C'est un artiste voilà. Il peut pas se contrôler un artiste ça n'a pas. نخدم تصنت مغرب ونتيز يبو قاعد شفير نخدم زعما رايب بايس نخدم 3 jours la journée plus de nuit En consécutif sans arrêt مدري كده الطبلة الله سعيد في فاميليال داخل البخام بوخام ينخدم يبو قاعد يرجع يبو قاعد نخدم مع خان ما نعيا بعد الوقت الفضاء نروح على الفضاء سوف نروح هنا بين غالمس بوقع عاد يسطيف بين بارتو مدر غال ثم دير جانتي ربلوت تحمس حمدت 3-4 صباح عند ساعتي مدي كذا العشرة ل 11 نقعد نص الله يبارك وما زال تعلموا ماكلونسون مازال تعلموا مازال نهار مازال جا تغلي ماكو مازال نصفر شو تجعل الله المراكب الدنيا فيش تشوفها مليح ولا زين ميم الشيخ لا ميم الشيخ كيف ميم الشيخ خاطر زين نسخاول شي طاح مثل قوليكا نو ثين قوليكا صدق ولاد شواه ولاد البيبليك يولي يفهم يفاق ماشي ذا فنان قام ذي عمر السنين وفنان شنو يد بس كان هادي شنو ما نسدايو ما السنين فنان السنين شنو يد يميرنا رايو شو تما السنين ما تختار ذا شاد يغنيها التليكوم فوالا شو تما تختار ذا الشيخ شاد يغني نو فكاش تاكي ارتيست تولي فير سون طرافاي بدي معروين خنيه تاع الزرع les chanteurs et les musiciens, les chanteurs. الصانع كيكتب في جنبار ما في الميزان تمسفهم ميرك ولا لافون بيان سور سي سا لونتونت دان اوركستر سي سا السرسال بس قدر في هذا البوكا فوالا
سي لو ميم كي في تو طرابل. ايه شوف مالي عدي ولدي قال انا ما زرت المغربين يجي المغربين يعني شو لا سونوريتي شو الحاجه من جوا مع سونوريزاسيون زيك ولا ليغوبارد سيتي با نيميريك ما تمثوره. عزيزي وي عزيزي عزيز شنا شنو المغربي يسوي على ليكزيجونس هو اللي قاعد مثلا استدار تحقيق مليحه بزاف. ترى دابا تورا سي اون بيريود لا جنونه. Je parle bon des deux parents d'ailleurs. Vous n'avez plus le droit à l'erreur. Tora, vous êtes trop surveillé, trop contrôlé. Mais écoutez, Le public, hein, je parle du public, hein. non, nous connaissons, on a l'habitude de faire des erreurs. Khater, c'est pas une question d'erreur. Zik, Ouais. vous étiez jeune. Mais Tora, la genoune. Ouais. Ça exige un wala dinner, parce que le public, il écoute mot par mot. سيزي كون نهضر ايه فهمها. ذيكني ما يليونا مشطوح هذا عطارك نعرف شنو يغضوا ايه سينا ولدي دعني كي وقع مزير شنو حاسس Voilà, ouais. ايه مثلا وتقارنا C'est ce que je voulais dire, Cheikh. Voilà, c'est ça. hein. C'est ce que je voulais dire, c'est ça. ايه وتقارنا وقرار مزي غلط داين معليش سور فتاس. هذه قالت Mais Tora, non. Tora, vous n'avez plus le droit à l'erreur. زرير كنا دندن ترى لا ماجوريتي Ah, Cheikh, pardon, virgule, hein, objection. Une petite objection. Zik, Tora, tu choisis encore des paroles plus compliquées que ce que tu chantais, Zik. Parce qu'il était vers l'âge dernier. زيك non c'était dans le temps داينين السن داينين زمرتي دنفك يعني دلم ديجا خاطر فوالا. كولتورا ماشي لا كوليسي فوالا. exactement مزوفر تمزو c'est une culture orale Voilà, de bouche à l'oreille. hein. هي عرضات في هذا ولا شاف انني غنانا في الموازن الحضاري ولا شيء البابري داير شمال الموازن الحضاري ايه عاوز الداخل باسكو الموازن داير لنا ماشي C'est pas important. ماشي امبورتي مي غادي نستخدم Non, il a parlé justement, Cheikh, la dernière fois, quand il a fait une vidéo, il a parlé sur ça. Le courrier en Algérie, apparemment, on utilise juste Sval Mouez. Mais en général, ça existe plus de 30. Top, ouais. Ça existe plus de 30. ايه لي ميوزيك tu peux aller mieux بحال ما دار سيدي فراغ Voilà. Tout dépend de la création de l'artiste. la création et la distance Voilà. distance comment tu fais كي تخدم الا دار خدمه دو نوض دار بوكان كيدخل 5 ساعات دير الميزان باغ اكزومبل خدمه وحده كبيره ايه هنا في البامفور من راسنا نوت الطاك ايه اللي فرقني الحنت قال لي نوت 12 اذان تدير ولا خاصها ايه ماذا ثورة دير الميزان ما عاد تروح ما تقيموا فوالا ما يخسر دابا سيريس مليح ولا واش نسلكو فريتو لما نروحها. الهابي واحد ميدا شامل واحد ميدا قريبا نديرها يا دبل صارت كان ميد بضل الجماعه وساق الدور واش بعد ميدا ما سموت الجنزه الله اكبر شي شي خاص نسلكو فريتو دبل راك تبوزي كاستيون مشينا نمشي خاصني يدون des écoles de musique comme ça parce que les artistes musique وكاين تورا ماشي كيف تورا يروي روبوتيك يروي الناس وكذا كاع كونويا un chanteur il peut utiliser 4-5 instruments de musique هذا قصريك تقصر يسن العود الناث la mandole دربوكاتو pourquoi des écoles comme ça vont disparaître pourquoi vous ne pensez pas par exemple à créer des écoles de musique تزمر ذا الشيء داري un artiste محي كان دابا بلادي un artiste qui a lancé ça en France il a créé une école de musique spéciale pour ça خليها هي اللي فرحها دي فرحة par exemple tu peux créer une école de musique la maison de jeu de فرحة La maison de Jeanne, c'est Jeanne. oui je la connais سمعت Une synthétique, mais c'est le fait. Tout ce qui est synthétique, mais c'est le fait. c'est pas de l'art C'est pas de l'art.
ثورة لي زانستالمون غادا توك سانتيتيك هكا. ما ولاش لا بطارية مو يصنع ما ولاش سانتيا مو يصنع Mais faut créer une nouvelle génération spéciale مخنوي par exemple. لا مي قوينا لا لي زيلان صفلا تصير Ça fait d'abord les enseignants. Mais les enseignants, c'est une fkina la chance pour travailler d'abord. اي ثورة نسي يضرب في لا ميزون جون فريحة. Ouais. شحال هي كاين عندك الجزر كاكيا شحال واحد plus de 45 ans. شحال لي ميزون جون إلا ندير. Déjà, tu as fait pour information et la radio, tu as fait prof de musique dans un CEM, dans un lycée là, dans une école là. Tu étais prof de musique. Ça va des manières وحدي. Les gens s'intéressent pas. T'intéresse pas. Ouais. Alors شحال لي ميزون. Mais tu recherches à changer. Je n'ai plus les bases, je n'ai plus. أقدم لا يغار. أتروح تورن كينيت بون. C'est pas une publicité que je fais. C'est pas une publicité que je fais pour la maison de la culture Tizi Ouzou. Mais il y a trop de jeunes, la nouvelle génération. Elles sont زونا قارونسن فغان. هذاك الشيء من les écoles ناقين les écoles ناقين الشعبية. الشعبي فغان حوايجنا المودرن حوايجنا السانتي حوايجنا حملنا الحفظ العود لو فيولون الفن قديم. نديجا ندير الروح وكروي الشعبي شو خدام كني لا وني نظام زور شنو C'est pas moi de. قليل الموطن شعبي الموطن شعبي قليل الجيش شعبي يروح حاس الروح Parce que c'est pas les vrais artistes qui te font. ما سي با كي باليزات اللونغاج Voilà. تدخل الموضوع الشعبي القبيلي استخبار باش نصرف ما كندير شويه Prolonger. تنجبد Prolonger. يلا مي ما تدخل الموضوع الشعبي تعرف Couper. كوبي باسكو لو اني خلاص الصباغي تني رزون إذا نشتكي قوال أنت مي تهضر تشيني ترى في لا ميزون دو كولتور نتيجي وزو صراحة صنعتناك باساج je les remercie je leur dis bonjour mais ما ترفض ثلاثة توصل كتصل هكا لأن نزيل يحفظ لذلك الموسيقى الناس نسحفوا وين ذينا راه يحفظوا كين راه يحفظوا شحال دابا اللي في الدنيا je n'ai pas honte de le dire et de répéter encore une deuxième ou une troisième fois. صافي نوال يوث تسليس شنو نزيد التما ديال 400 الشيخ عدنان سي رشيد بلي مازال سليمان سليمان عمر خابط يعدى طما شي عدان جانوك لي بوان داخل السيد ما توضع داخلني لو كان هنا نزل بني عدني رانا رشيد رانا طما شي رانا مريض ليسي رانا يجي انت فضي ونديك سن ويعدي لا Effectivement. Par exemple. Effectivement. شو. Je le confirme. خطر القراية الحج الشعبي ماشي القراية ديالها الكولتور راه صمزو Déjà, ma centrale في الكار دو طون ils sont toujours contents. Parce que le quart de temps il est universel. Universel. ما يلحوجي شو إلا ندير دابا مشتغل تمشاني نخدم سلعة تلمساني نخدم سلعة صار بالحاج محمد غافور سي لو كافطون voilà. أنا ساقين des cours de musique gratuitement. Et سيني نازورن des cours de musique gratuitement. on a toujours fait. Tu l'as toujours fait, je confirme. de temps يروحوا هنا. Effectivement. وقبلك أشمالي كوماسي تزنزون السر أتعقل ماذا نازورنا خاطر. مثل نازي ما قلتش هذا شنو الكار دو طون. الكارت دقيقة شو يعطونك شي واحد باش الكارت. هكا أنت ولا هذاك. هكا. ولا ندير روح ندوق منك في بوديتين طبيعي لوز رمضان كاين نسقسي راه شاف ماشي ما عنديش
ما يبدا بلا شاك شوز عصون طون كل وقت الوقت خدميني كيعجبني كيما رزقت لها تروزارا فوالا تروزارا جيني برك فاش وي شو داكورو كي ولكن ولا قراسي تروزارا ني لان ديجا فوالا طري بيان خاطر مثلا دا كونكاسار كاين كاسي ما وي effectivement essaie de faire mieux وما سكرين سي اشلا فيك ولا كي رشيد بليك خدمت في الموجه نروح شغالي زندالي داري وكل سي يحسب بلي هذه 4 4 6 4 6 8 il y a 6 9 et 12 Oui. Il y a un 5 4, il y a un 2 4. خدمت في سلا هذه سيدي كي شيخ ماشي شغل هذا مش ما راس نطلع هذا السفلي يقص فرنسي. cette musique il a demandé des فرنسيين حوايجي شغل كان طنفور فرنسي ديال السلطه ايه. l'école الشيخ مطرح ممكن واش يعطي يقول l'école c'est une école ما حفظش بعرفه يقول mais c'est développement دور كيش اسمه بالراديو نوبا يفنان با يفنان شي يفنان نوبا ماشي اللي قاعد يهضر كان نغد السمين فوالا اللي جاي الفن سنه سافر كلش هذا هو الروح هذه هضروا كنا المدي ستيل فوق الكريم سلام عليكم هذا بلاد شاك ارتيست السلوط اتعقل ذلك الطار زمرات في البيت نهار طري بيان Impossible. ها non les anciens هذا بلاد les anciens chanteurs المرضى tu l'écoutes الزرد نويد الفنان انواث tu l'écoutes الزرد انواث مي وكين تورا نو يسيد اللون فوالا c'est un don شادني وكذا قلت له انا نحب صاحبي كان. voilà وكذا ils sont venus juste pour casser leur ride هي اسمع سميت الباطن تنزل الحوالي سرولي شرير باين شوف رشد ليا. دا بلاد سنمرتينك احد حلو فلاينك اولينك تقارا دا بلاد اولينك تقارا اسحل الماء بارد. هذه احلى ان شاء الله ما بلا وجهه و نوزارات شو اسمه صراحه انت ناويزه هيك زاهيه زي بن عروس زاهيه لا مريم عبد لا مريم مريم عبد تنين انا تاكين واش عدا تعدي ايه. يلا. ناس يكون يدير كازلين وماشي سيلو لا لا اني تو دا بلاد اوليك تقارا ماشي تقارا ثورا كان عارفين قطر وياه. خاطر اولي تقارا ثورا كان اكيد ناس ما تقول لي هذا من ما استنضيونا اوليك تقارا نتورا كان تورا وياه. ولنا نزلت عبس الخير عندك الصحة يتشروا لي بذيلي صار عميد كنت فرحة إن شاء الله ادير كربي الان. ما يزن يعني الناس يعني هي بيساعد علي علي الناس يعني الناس لاقل هذا عبد التمثال ولا جد ما يبغى خسرين اللقن والجوق والبجارية وكذا من عمل وجيب اكزاكتومون. خلنا حاجة ان شاء الله بلاد. أنا قلنا ناس نفتح ناس نفتح نبي وابس نفتح مش طحني كمل السكين كمل ضاع كمل فوالا مو تصور مرة ذا جالس تيجي قارنا حاجة طري بيان وخلصنا زمارة قطار نسل قطار نسل نسل فلسنا يوزع اسف المفلوكه في اللاس فوالا دا بلاد تنمرتينك شيخ طاهر اكشاوليك انت قارث ولا كان دانيا سيني غير بلادك ديك كربي شفاهم تقول لي قاري مانيش ربي قال كل شيء الروس اللي قاري مانيش الله شيت اللي قاري وليدي اين يدن ذي روح اين يدن وان شاء الله ولدي تشوف ان شاء الله واكش مازال مازال دار مازال دار نوض الفن
مازال هضر نور الفن دا طاهر تنمرتيني كل داك الشينيا دا بلاد احد حنو في لاينوت مي زامي ميرسي فوالا vous avez tous écouté اشو دينا شيخ طاهر اشو دينا دا بلاد اثنا الصحين سي سبورتو اونكور اون بون ايطا مازال يدار بالك تشوفهم الدعايه فلاتي يمكن تشوفهم الدعايه فياض اثاني يدار تنمرتنون احد حنو في لاون